فقنا على صاد complet، لما فقنا على صاد complet انه شو هذا، ليش هيك هال complet طلعت؟ ما سمعنا الا رش رصاص. اللهم لا منظر له. هيدي انتم بدكم تقمعوا البسطات صح، بس ما هيك. امبارح 12 وحدة بالليل معلمي كان عم يحترق، جينا تليفون انه عم يحترق، بس ولع السوق كله. قولوا لنا مس كهرباء، الله عليم. بس الاطفائية بالليل ما اجوا، ما عندهم مي، ما عندهم مي يطفوا الحريق. بس اول شيء راح ما نسينا لما احترق البسطات، قبل هلا احترق البسطات، لا اجى حدا، كله وعدنا بالتصليح، كله وعدنا بالاغوصه، وكلياته طلع فشل. نحن ما عم نطلب منهم لا يعطونا سكن عنهم ولا يعطونا صدقه. هاي المنطقة منطقتنا، نحن بنبنيها وهن بيدمروها، نحن بنبنيها وهن بيدمروها. انه اغلب الموجود هون كان اللي بيشتغل بالة ولا خضرة، اغلبيتهم منه دافع حق بضاعته اللي هي هلا راحت. يعني هون بصير الشغل بيسحب بضاعة وبيبيعها وبيعطي للتاجر، 90% بدك تقول من اللي هون موجود منه دافع حق بضاعته، فكيف بده يقدر يسدد؟ لمين بده يسامح بمين ومين بده يساعد مين؟ بتعرف. هي يعني مالنا كله راح. رجعنا بس قديش تقدر؟ من اكثر من 20000 دولار، اقسم بالله العظيم اني عم بكذب. كلها ديون. وامبارح كلها حطينا فيها بضاعة، جبنا بضاعة من الصين ووصينا عليها، خيطان وابر وسحابات ومغات ودنيا، خرب بيتنا. لو فهذا كله بيجوا المخابرات بدهم ياخذوا الشباب، والله عيب. بسطة أحذية، والله ياخذ البضاعة من الزلمة على المبيع، وماني مسدد ومعي فويتير فيهم، يعني اخترب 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 بيتنا، شو بنعمل؟ قد ايه تقريبا؟ يعني بيطلع لهم شو 1700 دولار. قديش تقدر الخسائر تقريبا؟ أنا بالنسبة لي يشهد الله، يشهد الله مش أقل من 20 25 ألف دولار. أنا عندي 3 محلات، لأن أنا ومرتي وبنتي، أنا عندي 4 أولاد و11 حفيد. أنا صار لي 35 سنة هون بهالمنطقة، هاي مش أول مرة نتعرض للحريقة إحنا. ببيع خردويات، يعني ملوقة غسيل، صيف، كلسات نسويني، يعني اجي متكلين على الله وعلى البسطة، يعني عايشين من ورا هيك. في عندك 300 وشي 86 بسطة، كلهم هدول معلمي عم يشتغلوا بيستروا الله. شو اجاهم هدول يعملوا هالقصة هيدي؟ بس هيدي البسطة اللي عملها مين؟ هلا احترق السوق، ما حدا منهم دفع لنا 1000 ليرة، كل واحد فينا باع يلي عنده، يلي مصمد حطهم وصلح. طيب هلا نحن من بدنا نصلح؟ الله ينتقم منهم، الله ينتقم منهم بحق لا اله الا الله، من كبارة للريفي للجسر، لا ماني حافظة اسمائهم. لك للكل خرب على اكبر واحد، على شواربه، على شواربه انخر عليهم.